أهلا بكم في المحاضرة السادسة استراتيجيات الإدارة لمؤسسات الرعاية الصحية. أهدافنا في المحاضرة دي هتكون فهم البدائل الاستراتيجية لإدارة مؤسسات الرعاية الصحية، معرفة الأدوار الممكنة للقطاع الحكومي أو القطاع الخاص أو الشراكة بينهم في إدارة مؤسسات الرعاية الصحية، وكمان فهم التغييرات المطلوبة لتحسين إدارة مؤسسات الرعاية الصحية، وآخر حاجة تطبيق مبادئ الحكم الجيد لتحسين إدارة مؤسسات الرعاية الصحية. في 3 بدائل استراتيجية لترتيبات إدارة مؤسسات الرعاية الصحية. لو بصينا على الرعاية الصحية كقطاع هنلاقي إن البدائل الاستراتيجية دي مش هتختلف عن باقي الخدمات الاجتماعية. أول بديل هو إصلاح مؤسسات الرعاية الصحية الحكومية. الحكومة في أي دولة بتملك وبتدير مؤسسات للرعاية الصحية، بتحقق من خلال ده وصول الفئات الغير قادرة للنوع ده من الخدمات، وبالتالي بتحقق نوع من العدالة الاجتماعية. البديل الاستراتيجي هنا هو إصلاح مؤسسات الرعاية الصحية الحكومية للوصول إلى خدمات جيدة وللتغلب على البيروقراطية الموجودة في المؤسسات الحكومية. البديل الثاني هو وضع ضوابط تنظيمية للقطاع الخاص. القطاع الخاص برضو بيدير مؤسسات رعاية صحية، ولكن بتكون للقادرين ماديا فقط. البديل الاستراتيجي هنا هو تشجيع القطاع الخاص على التوسع في تقديم خدمات صحية من خلال إدارة مؤسسات للرعاية الصحية، ولكن مع وضع ضوابط بتكفل وصول غير القادرين للخدمة دي، زي مثلا عن طريق نظام شامل للتأمين الصحي. البديل الاستراتيجي الثالث هو الشراكة بين القطاع العام والخاص، وهنا بنتكلم على تشجيع وتنظيم هذا النوع من الشراكة، بحيث أن إدارة مؤسسات الرعاية الصحية تستفيد من الميزات النسبية الموجودة في كل من القطاعين. لو لاحظنا أن الشراكة بين القطاع العام والخاص ممكن يكون أحد وسائل إصلاح القطاع الحكومي في إدارة مؤسسات الرعاية الصحية. نبدأ بالبديل الأول، وهو إصلاح مؤسسات الرعاية الصحية الحكومية. هنجد أن عشان ده يتحقق أول حاجة لازم يكون في برنامج قومي شامل لإصلاح مؤسسات الرعاية الصحية أو لإصلاح قطاع الصحة. البرنامج القومي الشامل ده المفروض أن هو يمثل المظلة الشرعية للتطوير المطلوب في إدارة مؤسسات الرعاية الصحية، وهذا البرنامج المفروض أنه يكفل التزام الحكومة لخلق المناخ الملائم لهذه التغييرات وتوفير الموارد المطلوبة لتحسين الخدمات المقدمة من مؤسسات الرعاية الصحية. الإجراء الثاني لتحسين المؤسسات الرعاية الصحية الحكومية هو تقديم عملية التخطيط الاستراتيجي والإدارة الاستراتيجية على مستوى كل مؤسسة للرعاية الصحية. زي ما درسنا في المحاضرات السابقة ازاي ان احنا نحلل البيئة الداخلية والخارجية، وازاي ان احنا نعمل الخطوات ال10 للتخطيط الاستراتيجي، بحيث ان احنا نتأكد ان كل مؤسسة رعاية صحية حكومية اصبحت او تحولت الى الإدارة الاستراتيجية. الإجراء الثالث المصاحب لوجود برنامج قومي شامل لإصلاح خدمات الرعاية الصحية وتقديم الإدارة الاستراتيجية على مستوى كل مؤسسة هو وجود مؤشرات واضحة للإدارة وللنتائج تقدر من خلالها الدولة ومؤسسات الرعاية الصحية إن هي تقيس التقدم اللي هي بتحرزه في طريق تحسين الخدمات اللي بتقدمها. مهم إن احنا نعرف إن في 3 طرق لإدارة مؤسسات الرعاية الصحية الحكومية. أولها هو الإدارة الحكومية المباشرة، اللي من خلالها أجهزة حكومية بتقوم بإدارة مؤسسات الرعاية الصحية بشكل مباشر. الطريقة الثانية هي الإدارة المفوضة، اللي من خلالها بتقوم الحكومة بتفويض إدارة مؤسسة الرعاية الصحية لطرف آخر، على سبيل المثال منظمة مجتمع مدني أو مجتمعات محلية تكون عندها القدرات على إدارة المؤسسة دي بشكل أفضل. النوع الثالث أو الطريقة الثالثة هو
الإدارة التعاقدية اللي من خلالها الحكومة بتتعاقد مع طرف ثالث يدير مؤسسة الرعاية الصحية، على سبيل المثال شركة قطاع خاص. وبنلاحظ هنا ان الفرق بين الإدارة المفوضة والإدارة التعاقدية ان بيحكم الأولى اتفاقية، في حين ان بيحكم الثانية عقد بيحكمه القانون. تعالوا ننقل على البديل الثاني اللي من خلاله بيقوم القطاع الخاص بإدارة مؤسسات الرعاية الصحية وتقديم خدمات الرعاية الصحية. بيتطلب هذا البديل تشجيع القطاع الخاص على التوسع في تقديم الخدمات الصحية، ولكن مع وضع ضوابط بتضمن وصول المواطنين كلهم لهذه الخدمة، وبتنظم حقوق المواطنين في الحصول على الخدمة، وخاصة تعريفة الخدمة. ده يتطلب كمان وجود إطار تشريعي واضح بيحدد الضوابط دهيا، زي قانون ملزم لمؤسسات القطاع الخاص ممكن الحكومة ان هي ترجع له وهي بتراقب على أداء هذه المؤسسات. الإجراء اللي بتحتاج تاخده الحكومة علشان تتكامل مع تشجيع القطاع الخاص على إدارة مؤسسات الرعاية الصحية هو إيجاد نظام شامل التغطية للتأمين الصحي بيمتد لكافة المواطنين ويساعدهم على ان هم يقدروا يوصلوا للخدمة الصحية عند مؤسسات القطاع الخاص. طبعا من الواضح ان العمل بنظام مؤسسات القطاع الخاص في تقديم خدمات الرعاية الصحية بيتطلب نظام قوي للمتابعة وللرقابة يمكن الحكومة من التأكد من وصول الخدمات إلى كافة المواطنين. ننقل البديل الاستراتيجي الثالث وهو الشراكة بين القطاع العام والخاص أو البابليك برايفت بارتنرشيب. في البديل ده بيتمثل كل من الحكومة وإحدى شركات القطاع الخاص في إدارة مؤسسة الرعاية الصحية، وليكن في مجلس الإدارة، بما يضمن مشاركة كل من القطاع الحكومي والقطاع الخاص في اتخاذ القرارات وفي إدارة الموارد. يعنى القطاع الحكومي من خلال تمثيله في إدارة مؤسسات الرعاية الصحية بتحقيق الصالح العام وتحقيق العدالة الاجتماعية، في حين بيجلب القطاع الخاص إدارة استراتيجية محترفة لمؤسسات الرعاية الصحية يقدر من خلالها يحقق ترشيد الموارد وفاعلية تقديم الخدمة. تعالوا نتعرف مع بعض على المبادئ اللي بتمثل مرجعية تحسين إدارة مؤسسات الرعاية الصحية. أول حاجة إن إدارة مؤسسات الرعاية الصحية لازم تستهدف في المقام الأول فاعلية الخدمات المقدمة، يعني إلى أي مدى الخدمات دي ملائمة للفئات المستهدفة. مرتبط بده موضوع التركيز على العملاء أو الكاستمر أورينتيشن ورضاهم عن تقديم الخدمة. العمليات دي كلها بتعتبر جزء من ما يسمى بضمان الجودة، وده برضو أحد المبادئ التانية اللي محتاجين نبص عليها. كمان من ضمن المبادئ المرجعية لتحسين إدارة المؤسسات الرعاية الصحية مبدأ لا مركزية اتخاذ القرار، إن احنا نحاول نحط صلاحية اتخاذ القرار على أقل مستوى إداري ممكن بالنسبة لتقديم الخدمة، وده بيساعد على الاستجابة السريعة لاحتياجات العملاء والمواطنين، وبيخلي الإدارة أكثر قدرة على التفاعل مع المستفيدين. المبدأ الثاني المهم جدا لتحسين إدارة المؤسسات العامة هو إتاحة أكبر قدر ممكن من الإبداع والابتكار. المهم جدا هو خلق مناخ يشجع على الابتكار، زي مثلا إثابة ومكافأة المطورين والمبدعين في حل مشكلات أو تقديم حلول مبتكرة لتحسين تقديم الخدمات. من المبادئ التانية اللي محتاجين نعرفها لتحسين إدارة مؤسسات الرعاية الصحية ما يسمى بمبادئ الحكم الجيد أو الجود جوفرنس، وده كتير من المؤسسات مش بس المؤسسات العامة بتهتم بتطبيقها. أول حاجة مثلا الشفافية، فكرة إتاحة المعلومات لكافة الأطراف المعنية بهذه المعلومات. المبدأ الثاني إذا توفرت المعلومات يجب على الإدارة الجيدة
لأي مؤسسة إن هي تكون خاضعة للمساءلة من قبل مش بس الجهات الإدارية الأعلى المشرفة على عملها، ولكن كمان المساءلة المجتمعية من المجتمع المتلقي الخدمة. إذا توفرت المعلومات وتم ممارسة المساءلة، يصبح واجب على الإدارة الجيدة للمؤسسات الاستجابة لاحتياجات ولمطالب ولمساءلة الأطراف المجتمعية. الاستجابة دي بتاخد شكل تحسين الخدمة بالشكل اللي هم طالبينه. الإدارة الجيدة وكمان الاستراتيجية بتتيح مشاركة العاملين في اتخاذ القرارات على كافة المستويات، وده بيعزز الإحساس بالمسؤولية والانتماء للمؤسسة. كمان في مبادئ أخرى زي النزاهة أو مكافحة الفساد، ضرورة وجود آليات لمكافحة الفساد في المؤسسات العامة، وكمان تحقيق العدالة أو تكافؤ الفرص. وبكده في المحاضرة دي نبقى بصينا على الاستراتيجيات الموجودة لإدارة مؤسسات الرعاية الصحية والأدوار المتوقعة للقطاع الحكومي والقطاع الخاص في إدارة هذه المؤسسات.